السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس راهم معنا، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على لاعبين، وخاصة اللاعب وين متوهج اوروبيا يضغط على بالماضي للعب مباراتين غينيا ونيجيريا. يعني وين كاين لاعبين، يعني وين راهم يلعبوا، راهم يقدموا مستويات. يعني خلينا نتاع الخليج، نهضروا على اوروبا. انا ما نكذبش عليكم، انا كونسي ب 23 لاعب اوروبا. تلعب في اوروبا مرحبا بك، تروح لي للخليج بيت برد وتجي تغمني انا غير ما كان له. هذه هي بالتالي كيما هاك. وفاني كي خطيك بالماضي من العجايز، خطيك من العجايز. ما دامك تبع في العجايز ما دير والو يا ود بلادي. راني نقول لك ونعاود لك، هادو يضحكوا عليك، هادو يضحكوا عليك. هادو كاين ناس اللي عاجبتهم كي راك تخدم كيما هكا. على الصحافة سكتت ومشي باغية تضغط عليك. ماذا بيك تقعدي بالعجايز، ماذا بيهم تزيد تدخل في حيط. راني نقول لك يا صاحبي، راني نقول لك هادو كاع، هادو نتايا هذوك les bâtards تاع اليوتيوب، هذوك كاع يخدموا مع ناس راهم ضدك، بصح يبانوا لك بلي يبغوك. يخدموا باسمك تاع كلنا جمال بالماضي، بصح يخدموا باسمك. ما راهيش عاجبتهم كي يسمعوا باللي فيها عوار وفيها عدلي وفيها، ماهيش عاجبتهم. شوف باش راهم يشكروا، عاودوا ولاو يشكروا في تاع الخليج، راهم يشكروا في الناس في des entraînements، ما راهم يديروا والو في les équipes تاعهم. في les entraînements راهم يشكروا فيهم، tellement شافوا ما يديروا والو في les équipes، في les matchs officiels. يا راهم يدخلوا فيك في حيط صاحبي، راهم يدخلوا فيك في حيط. لازم تفهم الرسالة. واش غادي نقول لك دروك؟ الله يسهل عليك دروك. انا راني نقول لك والله يسهل عليك. كنت ننصح بيك ب 2019، نقول لك روح تجيب اللعابه، روح في تبقى في القمه، لازم لك لعابه. بصح انت سمعت الناس اللي ولاو يضحكوا فيك نهار الاول وبكاوك نهار التالي، ركعوك في الارض وعجبتهم كي صابوك راكع، طاحوا عليك الليل الاولى وغدوه ما غتصابوا الشعب. منا les commentaires عندهم يعني شوية الدعوة بشي لعبه عندهم مليح، عاودوا داروا كي الكلاب. حرز روحك، انا نقولها لك والله العظيم لا باغي يطيحوك على راسك. تايا من 2019 ورواح مكة الصحافي قال لك على ما تجيبش لعابه، كاع ساكتين، كاع ساكتين. عاجبتهم خاطش عارفين هما هنا هاد الصحافة تاعنا اختصاصيين يعرفوا l'Afrique كي دايرة. ولاو يضحكوا عليك في ظهرك mais تقول لهم بلي نجيب coupe du monde، يقولوا جيب الشعر. كانوا عارفين، كانوا عارفين. كنت ننبه منها وكنت نقول لك بلي هاد اللعابه المحليين نهار اللي يديروها لك بالعمد. والله لا روح جيب البكايات والصح، ولاو كاع الناس تبكي. جبت البكايات خالكم مريم ام شاكرة و les bâtards اللي معاه كاع ولاو يبكوا بكايات. انا نقولها لك عجبتهم، وماذا بيهم ما تجيبش المستوى الاول. وشوف اليوم كيفاش راهم يشكروك تاع الخليج، شو اليوم كانوا يشكروك تاع الخليج، شو اليوم كيفاش رجعوا راهم يشكروا لك في سليماني. انت سليمان، انت في راسك، انت بالماضي انا نهضر معاك في راسك انت يا بالماضي. بصح دير مشروع بواحد مولا 34 عام، دير تبني مشروع بواحد مولا 32 عام، تبني مشروع بواحد مولا 31 عام، مكاش منها هذه. هذه راهم يحشولك، الا قالوا لك صح راهم يحشولك. انا نقولها لك. نعاودو نولو وين لاعب متوهج اوروبيا يضغط على بالماضي من اجل التربص، وين اقترب موعد اللعب اشبال الناخب الوطني جمال بالماضي لمواجهتين وديتين خلال تربص شهر سبتمبر المقبل المقرر ان يخوضه المنتخب الوطني الجزائري. وبدا الترقب يزداد لدى الجماهير حول قائمة المدرب الوطني بالماضي الذي سيستدعيها للحضور الى معسكر المقبل الذي سيخوض فيه رفقاء قائد رياض محرز مباراتين وديتين امام من غينيا وبعدها نيجيريا دوليا على التوالي. وتشهد مختلف الملاعب خاصة أوروبية، منها كتابة رسائل واضحة توجه للمدرب كتيبة الخضر بصفارات نهاية كل مباراة من قبل اللاعبين الذين يستهدف حضور في التربص المقبل، ومنهم النجم المتوهج سعيد بن رحمة. ويصر سعيد بن رحمة عدم الاستسلام وبطريقته الخاصة من خلال مبارياته مع فريقه الإنجليزي ويست هام يونايتد على إقناع بلماضي بإعادة كتابة اسمه مجددا في قائمة المنتخب الوطني بعد أن أبعده في معسكر شهر جوان الماضي. يعني ولعب بن رحمة، كان يلعب بن رحمة، كان يلعب. علاه بعده؟ ما على بالناش على بعده، على بعده والله ما على بالنا. حنا نعرفوا علاه بعدو ياسين ابراهيمي في طريق بن رحمه تاع بلايلي. وين رجعنا دروك؟ انا نقول لكم باللي بريست افضل بكثير على يعني مئات السنين بعيدة على ويست هام. بهدف تحقيق ما سلف ذكره، قاد بن رحمه ناديه ويست هام يونايتد الانجليزي سهرة يوم الخميس لتحقيق فوز ثمين بلغت إثره كتيبة هامرز دور المجموعات من منافسة دور المؤتمر الأوروبي. وشارك بن رحمة في المباراة مضيف يعني أمام مضيفه دنماركي أساسي، وفيها سجل هدف الثاني لناديه الإنجليزي الذي فاز في نهاية المطاف بثلاثية نظيفة وبتسديدة لهدف وحيد في مجموعة مواجهتين الذهاب والإياب. وكان المهاجم الدولي الجزائري قد صنع هدف من 3 فوز بمباراة ذهاب الدور التمهيدي للثالث يعني الثالث مؤهل لدور المجموعات من منافسة دور المؤتمر الأوروبي أمام منافس ذاته، ليساهم في تسجيل هدفين من وجهتين لعبهما على الصعيد الأوروبي لحد الآن. ورغم فشله في هز شباك أو صناعة أو أي هدف في منافسة الدور الإنجليزي الممتاز، إلا أن بن رحمة خاصة أمام نادي نوتنغهام يعني في الجولة الثانية أين كان أداؤه كبير توج إثره أفضل لاعب في اللقاء. وستكون الأيام المقبلة كفيلة بالإجابة المهاجم الدولي الجزائري سعيد بن رحمة حول ما إذ كان قد نجح في متابعة يعني مبتغاه بالعودة لصفوف المنتخب الجزائري عندما يكشف جمال بلماضي قائمة أسماء التي سيعول عليها شهر سبتمبر المقبل. دروك راه favori براهيمي، favori راه براهيمي. بن رحمة قادر تجيبو ديرو صانع ألعاب، قادر تكريي poste لبن رحمة يلعب صانع ألعاب. هذه حد ما قالها لحد، قادر انت تكريي له poste. وبلايلي ماهوش بلايلي اللي كنا، انا والله ما نهدرش خير، ما نهدرش خير. إيه شو نقول لكم، بلايلي Coupe d'Afrique 2019 ماركا but، ماركا deux buts، ماركا contre سينيغال وماركا contre غينيا. امام كوت ديفوار كان غادي اليمينينا، ضيع بيناتي 120 دقيقة ما بانش، بلعوا عليه كوت ديفوار، بلعوا عليه تاك ما بانش. زيد امام نيجيريا ما بانش، بلعوا عليه شادر، بلعوا عليه. امام سينيغال قفلوا عليه ما بانش. انتوما يعني من بعد لعبنا صح، ولينا نلعبوا ولينا نربحوا ولينا منا ولينا امام من، امام من ولينا نربحوا، يقولوا لنا امام من. زيد بوركينا فاسو بلعوا عليه aller-retour ما بانش. سيراليون، غينيا استوائيه، كوت ديفوار، كاميرون، aller-retour، شتا دار. وانايا تجي انايا تلعب لي contre اوغندا، تتريب ليهم من الوهران المستغاليم، تماركي لهم وتجي تقول لي بلي انا لعبت contre منتخب كبير. اوغندا ما كاش، اوغندا ما كون لعبنا contre البرازيل، لعبنا contre البلجيك، فما كنشوفوا، فما كنحكموا حكم يقين، تحكم حكم الشريعة. بصح مادام نلعبوا مع دراري صغار والله العظيم لا نقعدوا غالطين وندخلوا في الحيطان. كي نتلاقاو مع منتخب اللي يفرض منهج تكتيكي بمعنى الكلمة، فماك تشوفنا حنا كي دايرين وتشوفوا هذا المدرب كي داير. هذه باش يكون على بالكم. مالا حذاري ثم حذاري، يا ولد عمي يا ولد عمي يا ولد عمي، واش غادي نقول لك؟ ما تنساوش اعطونا j'aime، اعطونا commentaire، وبارطاجونا الفيديو باش نقعدوا معكم ديما جديد ان شاء الله بربي، وربي يحفظكم ان شاء الله. صحيتو.